هو الذي يصلي هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى اللهم صل وسلم وبارك عليه. ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم عليك ادي تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا صلى على النبي. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين يا أيها النبي